انت عندك كام سنة؟ 15. طيب انت لو كنت اتولدت من 10 سنين كان هيبقى عندك كام سنة؟ انا عندي 15 سنة. لو انا كنت اتولدت من 10 سنين عندي 15. انت عندك كام دلوقتي؟ 15 سنة. لو كنت اتولدت من 10 سنين كان هيبقى عندك كام سنة؟ لو انا دلوقتي عندي 15، لو اتولدت من 10 سنين يبقى عندي 10 سنين. 10 سنين ازاي؟ سنة. وانت عندك 15. انت لو دلوقتي كنت- عندك 15 تمام. لو كنت اتولدت من 10 سنين كان هيبقى معاك عندك كام؟ وانت عندك 15. 25. ازاي؟ خمس ازاي؟ سنين. قول لي حسبتها ازاي 25؟ انا عندي 15 اتولدت من 10 سنين، هنضيف عليهم 10 سنين. الايه؟ ال 10 سنين يبقى